انا ايمان الديب، والنهارده هعمل فرايد تشيكن تندرز في مطبخ الغربه. بلا KFC بقى بلا بتاع، احلى فرايد تشيكن تندرز هتاكلوها في حياتكم. اول حاجه جبت 500 جرام فراخ مخليه. استخدمت قطعيه من الصدر اسمها تندرلوين. التندرلوين ده بيبقى الجزء الطري من الصدر اللي هو بيبقى في الصدر من تحت ده. طيب لو مفيش القطعيه دي نعمل ايه؟ عادي جدا هنستخدم الصدر وهنقطع كل صدر بالطول. كل صدر ممكن يطلع حتتين او 3. بدأت بإني أحط التندرز في علبة، وحطيت معلقة ونص صغيرين ملح عليهم، ونص معلقة صغيرة فلفل أسود، وربع معلقة كمون، وربع معلقة قرفة، وربع معلقة بابريكا، وربع معلقة كركم، وربع معلقة جنزبيل مطحون، ونص معلقة توم باودر. واهم حاجه في التتبيله كوبايه لبن رايب. لو مفيش لبن رايب هنستخدم زبادي. ورحت حاطه ربع كوبايه هوت صوص. انا استخدمت فرانكس هوت صوص، بس اي هوت صوص هينفع. وما تخافوش مش بيخليها حراقه قوي، بيدي بس سنه حرقان كده بسيطه جدا. بعدين جبت الفراخ وعملت لها مساج بالتتبيله عشان كل حاجه تتقلب كويس. انا احب المساج قوي. بعدين قفلت العلبة وحطيتها في التلاجة ليلة كاملة. ممكن تقعد لمدة يومين، مش هيحصل لها حاجة، اصلا طعمها هيبقى احلى. يوم القلي حضرت كوباية دقيق، عليها كوبايتين دقيق ذرة عشان انا بعشقه، بيخلي اي حاجة مقلية طعمها رهيب. وعليهم ربع كوباية نشا عشان بقى ايه، نقرمش ونزقطط. نيجي بقى للتوابل اللي اتحطت في الدقيق. حطيت معلقة الا ربع صغيرة ملح، ونص معلقة صغيرة جنزبيل، ونص معلقة صغيرة بودرة ثوم، ونص معلقة صغيرة فلفل اسود، ونص معلقة صغيرة بودرة مستردة. وفي اخر لحظة قررت ان انا هحط نص معلقة صغيرة بودرة بصل. وهاتك يا تقليب بالشوكة بقى عشان كل الحاجات دي تخش في بعضها كويس. وجبت ربع حزمة كزبرة مغسولة ومتنشفة كويس قوي، وفرمتها بالسكينة لحد لما بقت حتت صغيرة جدا، ورحت منزلاها في خلطة الدقيق. وبرضو هاتك يا تقليب. في بول تاني حضرت شوية تلج ونزلت عليه بمية ساقعة من التلاجة. لو التلج مش متاح، مثلا نسينا نملى البتاعة اللي بتعمل التلج، مفيش مشكلة، المية الساقعة لوحدها هتأدي بالغرض. طلعت الفراخ من التلاجة وبدأت اطلع كل حتة من التتبيلة واسيبها تنقط التتبيلة شوية، عشان لو ما عملتش الخطوة دي ممكن الدقيق ما يمسكش في حتة الفراخ كويس. بعد كده نزلتها في الدقيق وردمت عليها وضغطت عليها بايدي في الدقيق عشان يمسك فيها كويس. بعدين مسكتها من فوق ورقصتها كده لحد لما اشوف الدقيق اتشقق وعمل الشكل ده كده، يعني يبقى فيه زي تجاويف واشكال كده مختلفة، عشان هي دي اللي بتعمل القرمشة الحقيقية. وهوب قمت مغطساها في المية الساقعة غطس سريع، ورجعت ردمتها في الرملة تاني وضغطت برضو بايدي تاني علشان الدقيق يمسك، ورحت مرقصاها تاني برضو عشان يعمل تجاويف اكتر، يبقى كده فيه طبقتين من الدقيق. من قبل بقى فقرة الرقص كنت بسخن زيت في طاسة غويطة لحد ما يوصل درجة حرارته 165 درجة مئوية، او يبقلل جامد حوالين عصاية خشب زي لما عملنا في الحلقة بتاعت الدوناتس. اول لما جهز معايا حتتين 3 فراخ والزيت كان خلاص سخن كفاية، نزلت الفراخ في الزيت السخن على طول. ليه بقى؟ عشان لو اتركنوا هيتبططوا ويبقى رقصناهم على الفاضي، التجاويف دي هتروح مننا. على ما يستووا حتتين 3 فراخ شلت اي كلاكيع كبيرة من الدقيق عشان لو سبتها بتلزق في حتة الفراخ اللي بعدها وبتبقى ناشفة قوي، فاي حتة كبيرة كده كنت بشيلها. لما لقيت ان الحتت اللي في الزيت قربوا يستووا رحت محضرة اللي بعدهم على طول عشان ده يسلم ده. حضرتهم بنفس الطريقة بالظبط، طلعتهم هزيت من عليهم التتبيلة الزيادة، نزلتهم في الدقيق، ضغطت عليهم، رقصتهم شوية، نزلتهم في المية، طلعتهم من المية، نزلتهم في الدقيق، ضغطت عليهم، رقصتهم شوية، وخلاص كده جاهزين. ونحطهم في الزيت لما نطلع اللي قبلهم. واحنا بنقلي كده ما تنسوش يا جماعة تعملوا لايك وشير وسبسكرايب او فولو، وممكن كمان تلاقونا على تيك توك وعلى انستجرام وعلى فيسبوك وعلى يوتيوب باسم مطبخ الغربة او ايمان's كيتشن ابرود. ما تنسوش. بصوا يا جماعة، شايفين اللون الذهبي ده؟ شايفين اللون ده؟ هو ده اللون الذهبي المطلوب. كده كنت خلاص بطلعها على طول واحطها على شبكة تحتها مناديل عشان تصفي بقى الزيت الزيادة اللي فيها وتفضل كريسبي وجميلة.
بصوا يا جماعه، انا والله العظيم حاجات قليله جدا في عالم الاكل بحبها قد ما بحب الفرايد تشيكن. الوصفه دي بقى بالذات انا حطيت فيها كل حاجه بحبها. يعني انا بعشق الكزبره، حطيت كزبره. بحب دقيق الذره، حطيت دقيق ذره. بعشق الهوت صوص، حطيت هوت صوص. انا الحاجه الوحيده اللي ما حطيتش شطه عشان ما تبقاش الوصفه سبايسي. بس اللي عايز يخليها سبايسي يحط شطه زي ما هو عايز في الدقيق. شكلها اصلا وريحتها امم حلوه قوي. ايه ده، كريسبي جدا. التتبيله باينه من جوه والتوابل حلوه قوي من بره. وانا بحب سنه الكزبره دي، بحس ان هي بتعمل طعم كده رهيبه. يعني بقالي ربع ساعه قاعده بصور اللقطه اللي بدوق فيها من كتر حلاوتها. عايزه ادوق وادوق وادوق تاني. حلوه قوي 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 قوي.